قداش عمرك ولا مسموح لي ولا لا؟ Bien sûr, 60 ans. عملت جلطة. بسم الله عليك. شوية لمت. ما عندكش فلوس؟ ما عنديش، منين جاتني؟ ما نخدمش. مش تاخذ في منحه من وزارة الثقافة؟ شنو هو منحة؟ 320 دينار، وجهة توا ناجحة في ال com. Com فقط؟ Bien sûr. ظلمت وحيده الدريدي، تقول عليها ممثلة عاديه. حتى التو. رانيا التومي غيرت منها لانه اسمها قبل اسمك في ال générique في 16 16. هي ما يجيش اسمها قبل اسمي راه. ورده الغضبان. انا ما نعرفش، انا مرة نسمع ماريا كالاس راه معناها اللي يقول لك ربي يتوب عليك من الفن. قل له يتوب عليك انت من البهيمه. يا ولدي وصلني تهديد بالقتل، انا مش لاعب معناها. ابشع النعوت معناها اللي انا عمري ما سمعتها في حياتي. دي مثلا دور الام عند المخرجين ظاهر، دليله مفتاحي. ما فهمتش علاش نحب رز نعمل انا وياه جو معناها، فهمت؟ ماذا بيا نحكي من ال 54 الفوق، اما مش فوق 70. نحبش راجل copie، شنو ندبي. استدعيت انسابك. اي. قبل ما ياخذوا بنتك أي. يتفرجوا في المسرحية يتفرجوا في نتاعك. امها، اي. باش نهار اخر ما يقولوش ما في بالنيش، طلقني وانا ما في باليش. طلقه خذيتها بعد 26 سنه. بعد 26 سنه، لما هو مدهالي وانا حبيت طلقه هني ما نجمتش. يا وليه، قلت له سامحني، عندي اسم وعندك passeport ي، passeport ي تونسي قدامك، تعيط لي السيدة ليلى شابي باش نقوم لك.